الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. بشرة خير الاخوان، معيزة ولدات هاد العشية هادي، الله يبارك، تومات جدي وجديه جات وقيته تبارك الله. الكتيكيت هذا هو المستفيد الكبير من هاد الولادة، حتى يبدا يشرب الحليب ديالها، لان الاخوان النعيجه اللي كنت نحلب منها مازال مريضه، مازال مريض للطرع، خصني نعاود ال programme ديال Terramycine. فعندها الحليب ديال الطرع ديالها فيه مخوض بالدم، في جهة وحده، الجهة الاخرى راه مزيانه، الجهة فين تيرضع الخروف راه مزيانه، الولاد ديالها راه مزيانه، الجهة الاخرى مريضه. فكنت نحلب له شوية ديال الحليب، فاذا بيا كنلقى الدم مع الحليب، فما خدامش ديك الحليب ولا ما تعالجاش في اقرب وقت راه غيمرض لها الضرع، وديك الحليب راه خطر على الخروف ديالها، فاضطرينا نرميوه. ان شاء الله نبدا ال programme دابا نيت، ندير Terramycine ونكمل الدواء واحد 2 jours، يعني اليوم وغدا وبعدو. وهذه الحمد لله بشرة خير، جات الوقيته ديالها، كنا محتاجينها بصراحة. تبارك الله راه الحليب عندها راه كافي، راه كترضعهم ويشبعوا ويشاد الخير. المعيزه الاخوة راه كيبغي الحليب، كيبغي ضروري تحلبو، الا ما حلبتيهش راه كيمرض له الطرع. تبارك الله راه ترضعهم ويشبعوا ويشاد الحليب، تبقى البركة لهاد الخريف هذا. بالنسبة لهاد الكليب هذا ان شاء الله غنبدا معاه حتى هو programme يولف الغنم باش يبدا يخرج معاها السرحه، صون الصغير يولف الغنم تيبقى معاهم. راه كنخرج اخوان، راه ما تيبقاش هنايا في الكوري، كنخرجو باش ما يرفسوش، يعني كنخليها واحد شوية كيولف، يعني شوية بشوية داكشي تدريجيا، ماشي نجيو نخليه هنايا هو يولفهم وهما كذلك يولفوه، باش ان شاء الله يبدا يخرج معاها السرحه. والله المستعان الاخوان، اللهم يسر ولا تعسر، الله يبارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. الله يسر لكم الاخوان، الله يرزقكم من حيث لا تحتسبوا.